السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الجديد اللي يكون تتمة تاع الفقرة السابقة في الغوتيكولوم موندوبلازميك. إذن ففي الفيديو السابق شفنا أن الغوتيكولوم موندوبلازميك في كاينين جوج أنواع. شفنا الغوتيكولوم موندوبلازميك غرانيولو وشفنا الغوتيكولوم موندوبلازميك ليز. إذن فالغوتيكولوم موندوبلازميك غرانيولو غنعرفو باش كيتميز، خصنا نفهمو باش كيتميز. هذا باش كنميزو كيكون مثلا نتخيلوا ان الشكل ديال الغوتيكولوم بحال هو هذا، فكيكونوا بحال واحد الانقطاعات هنايا تيكونوا حرشين. اذا شنو هما دوك الانقطاعات اللي تيكونوا حرشين؟ فهما الريبوزوم. حنا كاملين كنعرفوا شنو هو الدور تاع الريبوزوم، فهو كيقوم بعمليه الترجمه، كيترجم ليا الار ان الى بروتين. اذا فالريبوزوم يقوم بالترجمه. اذا شنو غنستنتج من هنايا؟ فانا غنستنتج ان الغوتيكولوم موندوبلازميك غرانيولو فهو كيقوم بتركيب بروتينات. اذا هذه خاصها تفهم. هادشي كامل غنكتبو ان شاء الله اون ديتاي، غير هنا كنبداو نعطيو واحد التفسير بسيط. وعندنا كيف ما قلنا غوتيكولوم موندوبلازميك بيز. فالغوتيكولوم موندوبلازميك كيف ما تنقولوا بالدارجه رطب. يعني شنو اللي خلاه يكون رطب؟ يعني انه ما فيش ريبوزومات، اذا ما غيركبش ليا بروتينات، وكنا غير يركب لي حاجه اخرى غنشوفوها في هذا الفيديو. اذا كتعريف غنبداو بلا فونكسيون ديال الغوتيكولوم موندوبلازميك غرانيولو. فانا كتبت هادشي مسبقا باش ما نطولوش الفيديو، غنقراو ونعطيو الشرح دغيا. اذا لي فونكسيون كيف ما كتشوفوا ديال الغوتيكولوم موندوبلازميك فهو عنده 3 دي فونكسيون برينسيبال. الغوتيكولوم اندوبلازميك غوغو ولا granuliforme فحال assembler et transporter les protéines destinées aux membranes et à la sécrétion. يعني شنو قلت هنايا؟ فالدور الاول هو انه يقوم بجمع البروتينات ويرسلها اما مباشره للممبران، كيرسل الممبران باش يتفرز، يعني تخرج من الخليه حتى ما بقاش خدامه، ولا يصيفط الاباري دو غولجي غتكلف بهذا الامر. وعندنا دوزيام فونكسيون elles peuvent être modifiées par glycosylation les protéines synthétisées de manière classique par les cytoribosomes libres. اذا فانا شنو عندي هنايا؟ يعني انه جميع البروتينات التي يتم ترجمتها عن طريق الريبوزومات الحرة ما كيوقع لها حتى شي مشكل. لكن هنا اللي كيتم انتاجه عن طريق الريبوزومات اللي داخله في الغوتيكولوم موندوبلازميك كيوقع له واحد التعديلات، بحيث ان كيضاف لها الجليكوز. هاد البروتينات كيضاف لها الجليكوز، وبالتالي فهي كتغير البنيه ديالها. يعني ما كتبقاش مثلا الا كان عندي بروتين غير مثال على هذا الشكل، فمن غنضيف لك الجليكوز مثلا هذا هو البروتين عادي، ولكن البروتين ديال الغوتيكولوم غرانيولو فهو مثلا غيكون مثلا بهذا الشكل، غتكون فيه شي حاجه بحال هكا، غير كمثال باش نفهموا اكثر. وعندنا troisième fonction ف toutes les protéines sont produites par le réticulum endoplasmique cerveau et toutes protéines non fonctionnelles et omises par les protéasomes. يعني شنو قلت هنا؟ جميع البروتينات اللي كيتم انتاجها عن طريق الغوتيكولوم موندوبلازميك يتم مراقبتها، واي بروتين ما خدامش، يعني ما كاملش في الترجمه تاعو ولا ما غير وظيفي، يعني انه غير وظيفي، ف يتم حذفه بواسطه، يعني كنحيدوه بواسطه هذا بروتيازون. يعني هذا نعقلوا عليه هو اللي كيحيد لنا داك البروتينات الغير الوظيفيه. اذا فهاد لي 3 لي فونكسيون خاصهم يتحفظوا، مهمين كيتحطوا لنا الامتحان. ندوزو الان لي فونكسيون ديال الغوتيكولوم موندوبلازميك ليز. لي فونكسيون ديال الغوتيكولوم موندوبلازميك ليز فكاينين بزاف، حنا غنحاولوا ناخذوا غير المختصر المفيد ولا غيفيدونا ولا غيكونوا ساهلين باش نعقلوا عليه.
كاين اول فونكسيون. اذا فقلنا لي فونكسيون ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليز، فنحاولوا ناخذوا غير المختصر المفيد، ناخذوا مثلا غير شي 4 ساهلين بحال هكا. اول حاجه ستوكاج اي كونسونطراسيون موليكول، يعني كيستوكا. المهم نكتبوا هادشي اللي قلنا دابا. اها، يعني هذه باينه. دوزيام فونكسيون هي رول دو ديتوكسيفيكاسيون. يعني شنو عنيت بهذه؟ هذه كنظن ان كاين البعض اللي غيلقى فيها مشكل. يعني مثلا كتكون عندي واحد الموليكول ضاله، يعني واحد الجزيئه، شي حاجه داخله ديك الخليه مضره. هو شنو كيقوم؟ فهو الا كانت سامه كيرجع غير سامه، ولا كانت ضاره كيرجع غير ضار. يعني كانت شي حاجه داخله خايبه فهو كيحاول يقادها ويخلي الخليه تستافد منها. نتمنى تكون الفكره وصلت. اذا نشوفوا troisième fonction qui il est joué un rôle dans le métabolisme يعني شنو؟ فهو كيدخل في هضم كالسيوم سي ا دو بلس. يعني فهذا دور مهم جدا، نكتبوه هنا بالعربيه. يدخل في هضم كالسيوم، يعني هو اللي مثلا كيعاون الخليه باش تهضم الكالسيوم باش تستافد منه اكثر واكثر. و كاتريام رول واللي مهم جدا نقولوا جوي ان رول امبورطون، يعني امبورطون. يعني jouer un rôle important dans la division cellulaire، يعني كيدخل في الانقسام الخلوي. وهذا هما لي رول ديال لو دو تيب دو ريتيكولوم اندوبلازميك. يعني قلنا كاين ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو، ايضا كنقولوا روغو يعني جوست ميت يعني هادو فهما يعني نفس المعنى. وقلنا ان الغرانولو فهو حرش يعني فيه الغيبوزوم. هاد الغيبوزوم هو اللي كيقوم لينا بترجمة البروتينات، ويعني البروتينات اللي كيترجم في الريتيكولوم اندوبلازميك غرانولو ماشي هي البروتينات اللي كترجم بطريقه عاديه، اذا فهي مختلفه على البروتينات العاديه. وعندنا الريتيكولوم اندوبلازميك ليز، فقلنا انه هو ملستي او رطب، وكيدخل في هضم الكالسيوم، وكيدخل ايضا وايضا كيشد لينا ديك لي موليكول اللي دارين ديتوكسيفيكاسيون. اذا فهادو هما لي رول ديال هاد لي دو تيب دو ريتيكولوم اندوبلازميك. غنحاول نوقف الفيديو لحد هنايا. في الفيديو الجاي ان شاء الله غندير واحد الملخص بسيط ديال هاد الجوج، ما غيكونش فيديو طويل. اذا نشوفكم حلقه جايه ان شاء الله.